اليوم جيت وجبت لكم السر اللي بدل كل شي في حياتي. واحد النهار كنت كنقي المكتب ديالهم، لقيت لابتوب محلول. كنت غادي نسدو، ولكن شفت شي حاجة، فيديو بنت كتهضر قدام الكاميرا وعندها ملايين المشاهدات. بقيت كنشوف، ومن بعد فيديو اخر واخر، ناس عاديين وكل واحد شنو كيصور. كاين اللي كيصور حياته، كاين اللي كيدير فقرات الطبخ، كاين اللي كيدير مثلا قصص. كل واحد وشنو كيعمل وكيكسبوا الفلوس. داك اللحظة حسيت بشي حاجة كتقول لي راه هادي فرصتك. ما كان عندي حتى حاجة غير تليفون قديم. بديت نصور بالخفيه، مرة في السطاح، مرة في الحمام، مرة مني ما كيكونوش هما في الدار. كنت نحكي على بنت خدامه كتعاني ولكن كتحلم. اول فيديو كان 0 مشاهدات، ولكن ما حبسش. كل نهار فيديو، كل نهار محاولة. علاش؟ لانني انا بحثت مزيان، واخا كنت غير خدامه ولا هذا، ولكن كنت ذكية وكان عندي نسبه ذكاء عالية. كنت مشيت قلبت وشفت الناس اللي سابقيني في المجال، ومشيت وشفت بان خاصني ما نحبش، واخا نجيب 0 مشاهده، واخا نجيب 10، واخا نجيب 20، لان انا مبتدئة وخاصني كل نهار نحط فيديو. والا بغيت اكثر انتشار خصني نحط فيديو في الصباح وفيديو في العشية، وداكشي اللي طبقت حتى انا. واحد النهار صورت فيديو كنت كنحكي فيه بحرقه. كنخدم عند الناس كيشوفوني غير خدامه ودموعي كانوا في عينيا ما حبسينش، ولكن نهار غادي نبدل حياتي. مهم كنهضر هضر هضر هضر، عاودت داكشي، خويت كاع داكشي اللي في قلبي. نشرت الفيديو ونعست. الصباح فقت على التليفون غادي ينفجر، الاف المشاهدات. الناس كيبكي وكيشجعوني، كيقولوا لي كملي. ولات الدار كتعيط ليا، اجي يا فلانه، اجي يا فلانه، اجي يا فلانه. وانا غير سمعتها كتغوت بحال هكاك، عارفت شي حاجة كاينه. مشيت لعندها وانا قلبي كيضرب ورجلي كيتقفقفوا بالخوف. قالت لي لا يا لالا، جالسة كتصوري في داري. صافي عرفتها انها شافت الفيديو. كنت خايفة، ولكن شي حاجة للداخل ديالي وقفاتني وقلت لالا انا غادي نكمل. ايوا جمعات لي حويجاتي رماتهم، قالت لي خرجي عليا، قالك غير تصوري في داري، ما كاين لا فلوس لا شهرية. خرجت ما عندي خدمة، ولكن عندي حاجة جديدة، ثقة. دازت شهور القناة ديالي كبرات، وليت كنربح، بدلت حياتي، كريت دار زوينة لماما، رجعت مسكينه كتضحك. واحد النهار جالسة ما عليا ما بيا، ويوصلني واحد الايميل، بغينا نخدمو معاك، نظركم شكون؟ نفس السيدة مولات الدار القديمة. ضحكت وقلت دابا انا اللي نختار مع من نخدم. كنت خدامه عندهم، ولكن اليوم انا اللي صنعت راسي. وإلا كنتي انت ولا انتي كتشوفوا هذا الفيديو، راه حتى نتوما تقدروا. ومن هنا غنسالي القصة ديالي هذه، الجزء الثاني هذا، الى الجزء الثالث ان شاء الله باذن الله، باش تعرفوا المفاجاة. الى اللقاء.